أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. hayatnya sakit. إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وآتيناه في الدنيا حسنة
وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وإنه في الآخرة لمن الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحان الله. ثم رددناه أسفل سافلين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. صدق الله